بعد روحي الميت، والله كنت احبه. شنو؟ اهو خب ما ادري نسيت. اقول لك صدق، هو شلون مات؟ خطيه عمت عينه عليه، هو نايم بالغرفة ما يدري، كاتله الحر، شغل البنكه، ظلت تفتر شوي، طاحت عليه وكتلته بمكانه. بعد روحه والله. هو شنو بعد روحك؟ بعد روح ما بعد روح توليتي؟ شنو هو حبيبك؟ ها؟ خب ما ادري، خب ايش فيك؟ اعذرني، وانا هواي اشفص من الصغر، هيك اشفص هواي. يلا غلسي غلسي، سخون الهراس. اقول لك علاوي، هم جتكم عراضه وشايلين بيارق. لا وين هو المرحوم؟ خطيه ما كان يوصل عالم وما حد يعرفه وما حتى عراضه ما جته. افا، ما تجيكم عراضه وانا موجودة. اها، ايش راح تسوين؟ قطع بيرقم عالي، قطع بيرقم عالي، قطع بيرقم، بعدك واقف، بيرقم انبت، بيرقم عالي، قطع.